شنو قلتي السؤال؟ انني مشخصنا مع السيد. علاش شتك بحال اللي مشخصنه معاه واخدها زعما بجدية واقصى العقوبات؟ مالو اش دار؟ راه يلاه عنده لا، ماشي 16 عام. بجدية. انا كنتكلم على ما هو مفيد قدامي في ال dossier، وهو ان هذا السيد تضبط متلبس، او بما نقوله بالدارجة العامية تشد قطي، انه كيبيع ويشري وكيتاجر في المخدرات. وهادشي عندنا عليه الدلائل وعندنا عليه كلشي. عرفت الدلائل كاين. علاش القاضي واحد سي محمد. اسمح لي واحد التدخل لي انا، باقي ما كملش 40 ثانية ديال سعد القاضي. ندخل. خويا الغراق. oui. في القانون كاين فرق ما بين المحجوز وما بين متلبس. متلبس هي كيشدوا عندك الحزي، تيشدوه عندك، ومحجوز هو غا كيلقاوه عندك وما كيلقاوكش انت. اما انا المتهم ديالي مني صاحبو حط لي الحشيش قدام باب الدار، المتهم ديالي راه ما شدوش متلبس، راه هرب من الباب اللوراني وعلق، وسيمانه عاد الصونه ليا وانا اللي قلت ليه جي قدم راسك. وكون وما كان السيد راه ضحية. ضحية وبزاف. مظلوم مظلوم. صحيح. السي القاضي، السي القاضي. OK، للتصحيح ونزيدوا المعلومة في ال dossier نيت، ولا هادشي راه عارفه هيئة السي القاضي، عندي معلومة قويه، عندي مقلومه تفيد مقلومة. تفيدكم والله. مقلومه قويه، فهمتي؟ مع ديك اللقاء، مع ديك السي القاضي. اللقاء مقلومه. شوية النظام، الله يرضي عليكم. نقدر نكمل المعلومة ديالي ولا؟ لا. باش ندوزو. كما نقدر نلقى الشهادة ديال السيد القاضي؟ قول قول المقلومه ديالك، قول قول المقلومه ديالك. مرحبا. كمل. دابا OK. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. رجع له ولا ريت، رجع له، رجع رجع له ولا ريت، رجع له ولا ريت. صافي دير والو، لا فيفا لا هنا لا والو. خليو السي يسالي كلامو، وخليونا نسيرو هاد الجلسة هادي بواحد الطريقة اللي هي سلسة باش نساليو والقانون ياخذ مجراه. الله يرضي عليكم، كمل السي. OK، donc كما ما هو معلوم لسعادتكم سعادة القاضي ان كاينين شي معلومات مدروجين في القضيه، ان هذا السيد déjà كانت عليه واحد التفتيش، واحد المذكرة ديال التحقيق، التفتيش اللي دامت واحد المدة طويلة من الناس ديال مكتب التحقيقات الداخلي اللي هما ديال بيرو، ان هذا السيد كان كيتاجر وعنده حيازه ديال المخدرات، والنهار لانه تثبت. اسمح لي السي ايبولا نقاطعك باختصار، حيت كنعاودوا نفس الحاجة. الله يعطيك الصحة، شرق الزبي شرق. باختصار السي ايبولا باش نسالي الشوط دغيا باش لا، باختصار وهو شرق ان الزبي شرق. النهار اللي كما قلت لك هادشي déjà عنده واحد ال dossier اللي ليه مده مفتوح، والنهار اللي تشد انه متلبس سي البنت. قامت اجي نقول لك، اجي نقول لك، اجي نقول لك، اجي نقول لك، ما جريتي والو، ما جريتي والو الدراري. لقينا عنده مجموعة من ناضي المحامي ناضي. لا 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 لا، ماشي انا، جريو مع القاضي، القاضي جريو معاه بدا يجي واحد منا. المحجوزات اللي قمع اللي غير قمع قانونية. قمع الغراق شو. شكرا سي ايبولا على المداخلة. اذا عيط للشهود اللي بقاو باش نسالي. رضا مرحبا. اجي وشبط سيد راسك. القاضي، سيد القاضي. السمية، دابا الكنية، المهنة. نيبالا. اسمعني سيد القاضي، هاد السيد هذا كان المخزن البوليس كانوا تيقلبوا على واحد اللوغو ديال واحد هذيك الغبرة اللي لقيتو، فهمتي السيد القاضي؟ فهمت. والاخرين المافيا بغاو يقلبوا البوليس، عرفوا راسهم بان البوليس تيقلبوا على اللوغو، شكون هما المافيا الحقيقية، وما يعطيو على هذا السيد هذا باش يقلبوكم. فهمتي شوف، السي القاضي؟ رضا اجي نقول لك، اش رضا اجي نقول لك. هذا راه موضوع ديال الالتراس، هذا راه موضوع اخر، كتدخلوا في موضوع اخر. سير حيد، سير انا حيد. بعدا فهمت كل شيء. صافي رضا، رضا رضوى. الشاهد الثاني، الشاهد الثاني، الشاهد الثاني. اي واحد اجي، زيد قدام، زيد قدام، تبت راسك، تبت راسك، تبت راسك. كليا المهنة والمداخله ديالكم. اولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احتراماتي لهذا المكان المقدس. المهم انا واحد الانسان اللي عندي واحد ال business كبير، عندي محل ديال هادشي ديال المشروبات الكحوليه وهذا. وهذا السيد هذا تبارك الله راه واحد الانسان اللي هو اللي واقف معايا في هذه الخدمة هذه، وكيجيب لي ديما السلعة وكذا. انا كنعرف عليه عنده غير business واحد، هو انه كي livrer الشراب، voilà هادشي اللي كنعرف. قرب. يا داكشي ماشي شي حاجة اخرى ما كيديرهاش. انا كنعرفو خدام الاوراق، البونات، العيبات، هادشي اللي كيبان لي عليه. انا كنقول متورط والله اعلم، والله شاهد عليا. كيفاش متورط؟ عندك هذا وقع على سكران، رجع السيد بالبونات. اذا شكرا على المداخلة. متورط زعما ما فهمتش زعما، ورطوه زعما، ورطوه راه ما داير والو. نياك هذا الحكم تسكت، ديال نياك المداخلة هذا ديالك. اذا غادي نرفع الجلسة للمداوله وغيتم النطق بالحكم. مازال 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 عندي تدخل. لا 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 لا، هادشي ماشي ديمقراطي. لا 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 لا، هادشي ماشي ديمقراطي. هادشي ماشي ديمقراطي. هادشي ماشي ديمقراطي. انا زيان، انا هادشي ماشي ديمقراطي. باقي ما كملناش هضرتنا. باقي ما كملناش هضرتنا. باقي ما كملناش هضرتنا. باقي ما كملناش هضرتنا. انا النقيب زيان. الغرفة يمكن لك تغادر. لا، ما نغادرش. انا محامي. لا. خرج من هنا. عرفت يمكن لك تغادر باقي الغرفة على ما خرج من هنا. لا لا، باقي يمكن، نكمل معاكم. سي توزاني، يمكن غير la formation. سي توزاني، سي توزاني، سي توزاني. خليني ندوي، خليني ندوي. انا اول مرة في التاريخ انا غنكمل معاكم المرافعه هنا، اول مرة في التاريخ. كاين مشكل في المكتبة ايبولا. عشان ماشي يخرجوا. كن منصفا يا سيدي القاضي. هذا محامي تيجري. ان الذي امامك الان كان لامه ولاصدقائه ولابناء حومته احسن انسان، والاموال التي يتبرع بها لا من ناحية القفف ولا من ناحية الصندوق اللي دارو ترامب فاش كان زادك الاعصار، ولا بزاف د الحوايج. هاد السيد بريء ولا باغي البراءة ديالو دابا. السيد بريء، اقسم لك بانه بريء، وانا ما بغيتش الاعتقال ديالو. انا بغيتكم ما توضعوش في حراسة النظري. انا بغيت سراح مؤقت حالا، بغيت سراح مؤقت انا سعادة القاضي، وتبعوا القوانين ديالكم ونحطوا غرامة ماليه. انت عندنا جوج بنود، تعطيونا سراح مؤقت وغنخليو غرامة ماليه، وزائد عنده هو يعني شي ممتلكات ديالو، شي appartement وعنده شي طوموبيل ديالو تما، غيحطهم لكم في الضمانة ويخرج بسراح مؤقت ويكمل الحكم بسراح مؤقت. وشكرا لك. سمحوا لي، سمحوا لي، سمحوا لي. محامي موظف. السلام عليكم خويا، ديني المحكمة الله يحفظك. اقول لي كتسنى خوك. يا لا عطاو 10 سنين اخويا. والله العظيم اخويا، الله سمعتها راه ما قديتش نجي نقولها لك. لا اله الا الله اخويا، سير الله يصبرك اخويا، الله يصبر مولين الدار. امين الله يحفظك. مسكين خوك 10 سنين، سير الله سمعتها دابا في النطقة باز لياس. فين المحكمة؟ وما فيش الادلة الكافيه ان المتهم. السلام عليكم، هاتي معايا، هاتي معايا. الزميل المحامي المقيم بنيويورك. اللبن اللبن ماشي والو، ماشي والو. اللبن ماشي والو. اللبن اللبن ماشي والو. ايوا فهمتي. اول مرافعه في تاريخ العالم والكون اللي دخلت عند القاضي، ودخلت وبحال المحامي زيان، ودخلت وترافعت معاه لداخل وقنعته. وقول لي اش قلت ليه؟ ما شاء الله. كن منصفا يا سيدي القاضي، ان الذي امام. لا نقلت منه وحطيتها انا بارتيات. كاظم الساهر، كاظم الساهر صاحبي اللي حواك هو وباهر وصافي، خلينا ساكتين. كن شوف قلت ليه، قلت ساعة القاضي لداخل، قال لي دوا ولدي. قلت ليه شتي؟ لا انا طلبت لي سراح مؤقت حيت الدري باقي صغير والدري ما عنده السوابق، راه غير كذب الغراق. صوليت لمو قالت لي عمرو ما دوز الحبس، قالت لي كان ولكن حيدنا لي الوسخ. احسن مرافعه وغيخرج براءه البن. سير سير برك لي على تربتك. سي الشنيقه، سي الشنيقه، واش نخدموا لك الاغنية ديال كون منصفا يا سيدي القاضي؟ لا لا راه قلت لي دابا يعيق بيا سارق الكاظم الساهر. شكون راه غيدخل دابا المداول؟ اجي نقول لك، اجي البن plan C مثلا. لا لا قال لك يودع غنهربوه ومنها. نتبعوا. يلا مية قلبت انا راه كنقول شوف اسمعني انا راه كنقول انا راه كنقول 3 شهور sursis والله يسر. يلا الحكم. السلام عليكم. اولا سمير شحال عريض كيجي قدامي وتيوقف. السلام عليكم. اولا شكرا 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 لسعادة القاضي، وشكرا للنيابه العامة، وشكرا لكم على الوقت اللي عطيتونا. وحنا قبل ما تنطقوا بالحكم حنا راضيين بالحكم. نطق بالحكم العار. لا تيقول لك واش عندك ما تضيف، تيقول لك واش عندك ما تضيف، تتقول لك واش عندك ما تضيف، راه يقول لك واش عندك ما تضيف. اسكت. كمل سعد القاضي. قول قول اش عندك. وتتقول لي بعدا واش عندك ما تضيف سعد القاضي، واش نسيتي؟ قول لي واش عندك ما تضيف. تفضل دوي. وارد في الحياة. والغلط راه وارد في الحياة السي القاضي، وكنتمنى من سيادتكم الموقره ما تحاسبوناش على شي حاجة دازت، ونتمنى انكم تديروا الممنين يدوز في هذه القضية السي القاضي. صافي اسكت اسكت صافي، قلب قلب قلب. هذا واحد السي المداخلة السي القاضي. بلاتي صافي سالينا شوف المداخلات. شوف شوف، قول لي راه كندق لهاد سولين، قول لي كندق لهاد سولين، قول لي بحال لوردي الشين والبارح دق برا عندي هنا. المقال الاختتامي سيد الرئيس، سوف افتتح هذا هذه مبادئ أساسية في القانون. سيدي الرئيس، حضرات السادة المستشارين، التمس من محكمتكم الموقرة الحكم بأقصى العقوبات على المتهم الماثل أمامكم، والأهم في هذه العقوبات الحكم على المسمى أشرف الخروف بالسجن ل10 سنوات وغرامة مالية قدرها لا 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 لا. أنشطته التجارية ومع تجميد كل أرصدته البنكية. فينا هما ولا العار. عيب السي القاضي، عيب. لا يقال يا سيدي القاضي. دابا شنو باش لا يقال، باقي ما قال والو. لا يقال سيد القاضي. سيدي كاع. يلا الدراري ضربوا، ينعل الزمن بوكم لما ضربوا كلشي يضرب، ضربوا ضربوا لنا القحبه امكم، ضربوا الدراري، ضربوا القاضي مات، ها اللي حكم عليك مات، تعاونوا الدراري. هز يديك هز يديك. سوا الياس، سوا الياس، راه ماشي الحكم هذاك. ولا نبقاو نتسناو حنا 9 شهور، نبقاو نتسناو 9 شهور. انتم وليداتي. هذاك الغراق، هذاك الغراق. ولا باش تعرفوني واخد القضيه، باش تعرفوني واخد القضية بجديه. صافي، المهم انا واخد القضية من قلبي باش تعرفوني راجل. المهم انا نكمل المرافعه مونط، ماشي مشكل. سيدنا وسيدك رسول الله عليه الصلاة والسلام. حيد يدك من وجهك، راه غتبان بانك داير الزبله. حيد يدك من وجهك وارتاح. شنو هو الاشكال ديال السيد ياسر؟ هو ما عرفناكش واش محامي ولا متهم. انا محامي، والمتهم ها هو ديال كاسكيطه اللور ديال بالهنده، ها هو اللي حدايا لابس لي سناطي. اجي حدايا السيد ياسر. ويا حبيبي، السلام عليكم. انت اقرا شنو مكتوب في الورقه. الورقة مكتوب فيها بأن هذه مؤسسة ويجب على الكل احترامها وتقديرها لأنها من مقدسات أمريكا. توقيع جوج بوش. صافي رجع بلاصتك. اذا حكمت المحكمة. الله يحفظك، الله يحفظك سعادة القاضي. على المتهم. الله يرحم الوالد. راه لا محامي، لا محامي عندك تحكم عليا. الله يحفظك، جيت نحام وليت خايف على راسي. براءة، ولكن بما انك دافعتي لي بواحد الشرط. سعد القاضي، سعد القاضي، سعد القاضي، المهم سعد القاضي، سعد القاضي، سعد القاضي، سعد القاضي، المهم سولنا على الوالدة ديالو بعدا كي جاتني. المهم انا مريضه مسكينه، الله يحفظك. هات sursis، عطيها ال sursis، الله يرحمك الوالده. اول قضية ديالي في ميامي وبغيت نخسرها. خليه خليه خليه. الله يا ربي يا ربي. سلمن سلمن، باغي صاحبي، راه باغي نخرج. خليه خليه نسمعوا غير الحكم. الله يرضي عليك. اتمام البحث، سراح مؤقت. oui الله اكبر، الله اكبر، الله. حيدي ال menottes، حيدي ال menottes. اش قلت لك؟ اش قلت لك؟ اش قلت لك؟ اش قلت لك؟ بوس خوك، بوس لي راسي، بوس لي راسي، بوس لي راسي. سمير اجي بوس لي راسي. حيدي ال menottes، حيدي ال menottes. لا لا، خليك خليك احسن يا حي. رفعت الجلسة. الحمد لله، شكرا سعد القاضي. كي جيتك، كي جيتك، كي جيتك، كي جيتك. الله يسهل عليكم كاملين، الله يسهل عليكم، الحمد لله. عنك خوك، عنك خوك. ما كاينش كفاله، ما كاينش كفاله. ما كاينش كفاله. عنده 4 مليون بحال ابو حمزه، 4 مليون. الياس انت عندك ضرب ايكغيك، ضرب عضلة ايكغيك يا الياس. شحال قال ديال الكفاله؟ ما سمعتوش، مركز غير مع مول ال costume كحل. 2 مليون. سولو شحال ديال الكفاله. اش كنتيق فيك ديال ايكغيك. انا اللي سمعت السيد غير. شكرا لك بزاف سي المحامي، شكرا للمحامي، الله تبارك الله عليك يا الياس، والله تبارك الله عليك. حيدوا له ال menottes، حيدوا له. حيدي ال menottes.